نقدروا واش غيشوف وحده قدها قد جداه وجهها تكمش كامل طاح؟ واش تسطيتي ولا حماقيتي باقا تتبرهشي؟ سيري ضربي الكارطه، الكارطه راه مزيانه لك، سيري ضربي الكارطه، هذاك هو المستوى ديالك، المستوى ديالك هو الكارطه. اش لحقك الولاد ولاد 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 ولادك؟ سيري ضربي الكارطه وترزقي 1000 ريال يعطيوك 1000 ريال 1000 نقطة، بارك عليك، هذاك هو المستوى ديالك. وما بقيناش كنشوفوا الصغارات، ولينا حايرين في شارفه قد جداه عندها 60 عام، راه باقا ليها نقطة وتوصل ل 60 عام. ولا تزوج بك اختي، لا واش انت مسطي غيتزوج بوحده كبر من امه؟ واش هو كاع هاد السخط هازو غيتزوج بك انتيا؟ واش على قلة الدريات الصغارات وعلى قلة البنات الصغارات وعلى التيتي الصغير غيتزوج بك انتي؟ سير اتقي الله، سير راه قرانك تيصليو وقرانك تيمشيو مشاو للعمرة، مشاو ضربوا عمره، عاطيه واحد جد ريال مرشويه داك اللي طالعه عنده، عاطيه واحد جد ريال وجالسين يطيحوا من كرامتهم وجالسين يطيحوا من قيمتهم وجالسين بزاف بزاف على شوهه الشوهه. انا ما نقدرش نهضر، انا ما نقدرش نهضر، عندي 60 عام ونهضر على واحد عنده 25 26، وانا وكنقول انا مراته وكنقول انا راه شارفه عليه، وما بالك انتي تضربي فيا انا في عمري جوج. واش تي هو مسطي غيتزوج بك هو؟ واش تي مسطي واخا يكون طماع حتى لهاد الدرجة، واخا يكون مدلول حتى لهاد الدرجة، مدلول على اوروبا وطيح كرامته وطيح قيمته وغيجي عندك انتي؟ العروبي الفلاح فتاد ومخلي ولادك لي نكره امك نكره باك نكره ولادك. واليهودية حاشا باش تكون يهودية، اليهود حسن منا، والملحده والانفصاليه واللي كتحرف القران واللي ما كتصومش رمضان ومولات السيريسي ومولات الجوانات ومولات القياطن. والله ينعل امك امها يا بنت القحبه، انا هي اللي غادا نبقى نفرق عليك المرارة ومازال تجي كروفيطه. جيبي للطاليان غنحل على امك الباب صحة ونجبدو لك من الباب صافي. حنا معاك وراك وراك، بغينا ندير حنا راه جالسين مرتاحين مع قبنا وضاربين مع قبنا، ولكن انت غنفرقوا على امك المرارة ونحرر عليك. مالك بالا بلاتي فيروز بلاتي، فاصل ونواصل. مالك بالا مشات تقصر هي ونزار مع انس، مشات تحوى مع انس، مشات تحوى تضرب الزبوب، عزت عليها الزبوب، كتشرك الزبوب. قالشي وزيدي قالشي، اسرار خرجات غير على بالي وبالك. قصارت يا الماحيه غادا تبقى مخاصمة مع نزار. وفيروز وقطعتي عليا، والسرقة كفيروز والسرقة كالسطا وكدوي الشفاوي د الباك هادي. وي كتعرض عليها، كتعذب عليها، حماق عليها، بغيت يا ربي لا تحرمني منها. اوكي، وهادي اللي غتطلع تعير زور عيوسكم بعدوا مني، لانني انا مزوج مع مراتي على سنة الله ورسوله. هادوك المدلولات سيروا بحالكم، عزوا ريوسكم، انا راه مزوج، انا راه على سنة الله ورسوله، انا راه عرفتي شنو نمشي ندير شكاية مستعجلة برئاسة النيابة العامة. هادشي كثر عليا صافي. لا انا غندير غدا نحط الشكاية بهذوك المدلولات كاملين، صافي، كل البيرات اللي شاطوا.